صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر مع مزار لحظ المقلي. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم فكم تيمني غزيل عقيقلي. قطفته من وجنة من لثم ورد الخجري، فقال لا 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 وقد غدا مهرولي. وقود مالت طربا من فعل هذا الرجل، فولولت وولولت ولي ولي ويللي. فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي، قالت له حين كذا انهض وجد بالنقل. وفتية سقونني قهوة كالعسل لي، شممتها بآنفي أزكى من القروف لي. في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي، والعود دندندن لي والطبل طبطبطبني. طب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 ني، والسقف سقسقسقلي والرقص قد طاب إلي. شوى شوى وشاهش على ورقص فرجلي، وغرد القمر يصيح ملال في ملالي. ولو تراني راكبا على حمار أهزلي، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجلي. والناس ترجم جملي في السوق بالقلقللي، والكل كعكعكعكع خلفي ومن حويللي. لكن مشيت هاربا من خشية العقنقري، إلى لقاء ملك معظم مبجلي. يأمرني بقلعة حمراء كالدمدملي، أجر فيها ماشيا مبغددا للذيلي. أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصلي، نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدبلي. أقول في مطلعها صوت صفير البلبلي.